هل تعرف اليوم الذي ولد فيه المستقبل؟ يوم رفرف الفخر فوقنا في أعظم محفل، يوم عانق الأرض دفء والكرم أقبل، يوم ولد بالإصرار مجد هو الأروع والأجمل وهو الأكمل، يوم جرى بالعلم نهر منه نغترف وننهل، يوم أرسينا قواعد التأسيس المؤصل. أيها العالم انتظر، أيها الوقت قف، أيها الكون تمهل، فميلادنا ماض تهادى حاضرا ولا زال بالخير يسعى ويقبل. يوم التأسيس حين ولد المستقبل.